صدق الله العظيم وبلغ رسوله الأمين، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل على نبينا محمد في الآخرين، وصل على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على نبينا محمد كما تحب أن يصلى عليه يا رب العالمين. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا دائما طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الثناء كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم ربنا لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا ظاهرة أو باطنة. اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعطى إلا بعلمك. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي ونسخت الآجال وكتبت الآثار. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والعبد عبدك والأمن أمنك، وأنت الله الرؤوف الرحيم، يا من لا تراه العيون ولا يصفه الواصفون ولا تحيط به الظنون ولا تغيره الحرج ولا يخشى الزواهي ولا تحجب عنه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. تعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم ارزقنا فهم القرآن وفقه القرآن وعلم القرآن ونور القرآن وبركة القرآن وشفاء القرآن وشفاعة القرآن، واحشرنا تحت لواء نبي القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم اشرح به صدورنا، اللهم نور به قلوبنا، اللهم نور به بيوتنا، اللهم نور به حياتنا، اللهم نور به مماتنا، اللهم نور به قبورنا، اللهم نور به حشرنا، اللهم نور به نشرنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا، واجعله شاهدا لنا لا علينا، واجعله لنا من عذاب القبر منجيا، واجعله لنا الصراط نورا، واجعله لنا إلى الجنة رفيقا، واجعله لنا من النار سترا وحجابا، واجعله لنا إلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم أعزنا بالقرآن
أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن يجادل عنا حتى يأخذ بأيدينا إلى الجنة. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم اقرأوا وارقوا يوم القيامة. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم اقرأوا وارقوا يوم القيامة. اللهم احفظ علينا القرآن حتى نلقاك به وأنت راض عنا. اللهم احفظ علينا القرآن حتى نلقاك به وأنت راض عنا. اللهم استخدمنا خداما لكتابك حتى نلقاك. اللهم استخدمنا خداما لكتابك حتى نلقاك. اللهم استخدمنا ولا تستبدلنا. اللهم استخدمنا ولا تستبدلنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ولا تخزنا يوم القيامة. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم بيض وجوهنا يوم القيامة. اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا. ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ونسألك الدرجات
القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. نسألك الفوز بالجنة، نسألك الفوز بالجنة، نسألك الفوز بالجنة، نسألك النجاة من النار، نسألك النجاة من النار، نسألك النجاة من النار، نسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك، وأن تتوب علينا وتغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بأقوامنا فتنة فبضنا إليك غير مفتونين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وزكاتنا وركوعنا وسجودنا وجميع صالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم اجعل عملنا كله صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيه شيئا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استنصرت به نصرت. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفذته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا محروما إلا أعطيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مهتد إلا ثبته، ولا حقا إلا أظهرته، ولا باطلا إلا خذلته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا داع إلى هداك إلا وفقته وأيدته، ولا غائبا إلا حفظته، ولأهله سالما رددته، ولا دينا إلا أديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها بتيسير منك يا أرحم الراحمين. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق احينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك من أجل إعلاء كلمتك في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في فلسطين وفي العراق وفي الشيشان وفي تركستان وفي كل أرض من أرضك يا رب العالمين. اللهم اربط على قلوبهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم وحد صفهم، اللهم ارم عنهم، اللهم سدد رميهم، اللهم خذ بأيديهم إليك أخذ الكرام عليك. اللهم أقر أعيننا بنصر إخواننا على أعدائك أعداء الدين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين.
وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وارحمنا اللهم إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه وارحمنا اللهم إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء نعوذ بك يا ربنا من السلب بعد العطاء اللهم إنا نعوذ بك من السلب بعد العطاء اللهم إنا نعوذ بك من السلب بعد العطاء اللهم إنا نعوذ بك من الذل إلا لك ومن الفقر إلا إليك ومن الخوف إلا منك اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو يكون أحدنا بك مغرورا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم هيئ لأمة محمد صلى الله عليه وسلم أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك واجعلنا منهم ويذل فيه أهل معصيتك ولا تجعلنا منهم ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء اللهم حكم فينا كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم حكم فينا كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أقم علم الجهاد اللهم أقم علم الجهاد لقمع أهل الزيغ والفساد لقمع أهل الزيغ والفساد وطهر الأرض من أهل العناد اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك اللهم إنا بك نستعين فأعنا وعليك نتوكل فلا تكلنا وفي فضلك نرغب فلا تحرمنا وعلى بابك نقف فلا تطردنا وعلى بابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا وإلى جنابك ننتسب فلا تبعدنا اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ورحمة من عندك ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتزكي بها أعمالنا وتلم بها شعثنا وتحفظ بها غائبنا وترد بها الفتن عنا اللهم اصلح شباب المسلمين اللهم اصلح شباب المسلمين اللهم طهر قلوبهم وعقولهم من خرافات الملحدين والعلمانيين اللهم خذ بأيديهم إليك أخذ الكرام عليك واجعلهم جندا لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح فتيات المسلمين اللهم اصلح فتيات المسلمين اللهم طهر عقولهن وقلوبهن اللهم جنبهم السفور اللهم جنبهم السفور وارزقهم الحياة والحشمة يا رب العالمين اللهم اعط كل محروم مسلم اللهم اقض كل الدين عن كل مسلم اللهم ارحم كل ميت مسلم اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا برحمتك اللهم أغثنا بعفوك اللهم أغثنا بعفوك اللهم أغثنا بمغفرتك اللهم أغثنا بمغفرتك اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجاتنا فأعطنا سؤلنا
المؤخر لا إله إلا أنت إلهنا هذا حالنا لا يخفى عليك وضعفنا ظاهر بين يديك فعاملنا يا ربنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم عاملنا بجودك اللهم عاملنا بكرمك اللهم عاملنا بفضلك اللهم لا تعاملنا بعدلك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم ارزقنا ثواب ليلة القدر اللهم ارزقنا ثواب ليلة القدر اللهم اكتبنا من سعداء ليلة القدر اللهم اكتبنا من سعداء ليلة القدر اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك اللهم لا تخرجنا من رمضان إلا مغفورا لنا وقد بدلت سيئاتنا حسنات ويا حي يا قيوم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق احينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم لا تردنا خائبين اللهم لا تردنا خائبين اللهم لا تردنا خائبين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك من كل خير سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين